الحب. سئلت امرأة أمريكية مسنة من الهنود الحمر: كيف أصبحت حكيمة جدا وسعيدة جدا ومحترمة جدا؟ فأجابت: هناك ذئبان في قلبي، ذئب الحب وذئب الكراهية، والأمر كله يعتمد على أيهما أغذي كل يوم. تجعلك هذه القصة في حيرة من أمرك، لأن ذئب الحب محبوب جدا ويمكنك قبول تواجده بقلبك. أما ذئب الكراهية فمن يا ترى يحب أن يأويه؟ لكن القصة فيها عبرة وحكمة، وهي تقترح علينا أننا جميعا لدينا القدرة في أفعالنا اليومية على تشجيع التعاطف والرحمة واللطف وتقويتها، وعلى كبح النية السيئة والعدوانية والتقليل منها قدر المستطاع. فما هذان الذئبان يا ترى؟ ومن أين جاء؟ وكيف يمكن أن نغذي ذئب الحب ونضعف ذئب الكراهية؟ لكل منا ذئبان في القلب، واحد للحب وواحد للكراهية، ويعتمد الأمر على أيهما نغذي كل يوم. رغم أن ذئب الكراهية يتمتع باهتمام أكبر، إلا أن ذئب الحب أكبر وأقوى، وكان تطوره عبر ملايين السنين عاملاً رئيسياً في تطور الدماغ. على سبيل المثال، للثدييات والطيور دماغ أكبر من أدمغة الزواحف والأسماك، ويتعامل في جزء كبير منه مع العلاقات بالشركاء والنسل. وبقدر ما تكون الرئيسات أكثر اجتماعية، بقدر ما يكون دماغها أكبر. تضاعف حجم دماغ الإنسان 3 مرات في 3 ملايين سنة الماضية. كرس معظم هذا النمو للقدرات الشخصية كالتعاطف والتخطيط التعاوني. ساعد التعاون على البقاء في الظروف القاسية التي واجهها أسلافنا. وهكذا دخلت الجينات التي تطور التعاون في نسيج دماغك، والتي تتضمن الإيثار والكرم والقلق على السمعة، والإنصاف واللغة والمغفرة والمبادئ الأخلاقية والدين. يعتمد التعاطف على 3 أجهزة عصبية تحاكي أفعال وعواطف وأفكار الآخرين. تتحفز الإنسولة والذرات المتعلقة بها عند مواجهة عواطف قوية كالخوف والغضب، كما أنها تتحفز عندما ترى آخرين لديهم نفس المشاعر، وخاصة من تهتم لأمرهم. وبقدر ما تكون مدركا لحالاتك العاطفية والجسدية، بقدر ما تتحفز الإنسولة والقشرة الحزامية الأمامية، وبقدر ما تكون أفضل في قراءة الآخرين. تعقل شبكات الجهاز الحوفي التي تنتج مشاعرك مشاعر الآخرين أيضا. يجعل الضعف في التعبير عن العواطف بالتعرف على عواطف الآخرين. يستخدم علماء النفس المصطلح رأي العقل للإشارة إلى قدرتك على التفكير بطرق العمل الداخلي لشخص آخر. يعتمد رأي العقل على بنيات الفص الجبهي والصدغي الحديثة تماما. تبدأ إمكانيات رأي العقل بالظهور خلال السنة 3 والرابعة من العمر، ولا تتطور بشكل كامل حتى تكتمل عملية تكوين ميالين القشرة الجبهية، وهي عملية عزل المحاور، ما يسرع الإشارات العصبية إلى الأمام. ويتم ذلك في أواخر المراهقة أو في أوائل العشرينات. تتعقب هذه الأجهزة ال3 أعمال الآخرين وعواطفهم وأفكارهم. مع تطور دماغ الإنسان ونمو حجمه، زادت فترة الطفولة، ولذا كان على أسلافنا استنباط طرق تبقي أعضاءها مرتبطين لعدة سنوات من أجل الدعم.
كما في المثل الإفريقي: تحتاج قرية لتربية طفل. وهكذا تجاوز جينات الارتباط، اكتسب الدماغ دارات قوية وكيمياء عصبية لتوليد الحب والترابط والمحافظة عليها لإنجاز هذا هو الأساس الفيزيائي الذي بنى عليه عقلك تجاربك الرومانسية وحزنك ومودتك العميقة وروابطك مع أعضاء العائلة. بالطبع ثمة أشياء كثيرة تحبها أكثر من الدماغ، وهي الثقافة والجنس، كما أن السيكولوجيا الشخصية تلعب أدواراً رئيسية أيضاً. ومع هذا يسلط العديد من الأبحاث في علم النفس العصبي الضوء على السبب الذي يجعل الحب يسير بطريق خاطئ، وكيف نعيده إلى الطريق الصحيح. إن الشعور بالحب شعور جميل. نجد الحب الرومانسي في جميع الثقافات الإنسانية تقريباً، ما يدل على عمقه في طبيعتنا البيولوجية وحتى البيوكيميائية. ورغم أن هرمونات الأندروفين والفازوبريسين تشترك في الكيمياء العصبية للحب والترابط، إلا أن اللاعب الرئيسي هو هرمون الأكسيتوسين. هذه المعدلات العصبية والهرمون التي تخلق مشاعر الاهتمام والتعلق موجودة لدى الذكور والإناث على حد سواء، مع أنها تتواجد بنسبة أكبر لدى الإناث. يشجع الأكسيتوسين على التواصل البصري، ويعزز الثقة، ويثبط من إثارة اللوزة، ويعزز سلوك الممنهج، ويدعم سلوكيات الميل وإقامة علاقات الصداقة لدى النساء عندما يكن في حالة من الإجهاد. خسارة الحب تشعرنا بالسوء. نحاول تجنب الألم الذي يسببه انتهاء الحب إلى جانب سعينا وراء متعته. عندما يهجر الأحباء بعضهم، يعمل جزء من نظامهم الحوفي ذات الجزء الذي يتحفز عند القيام بتجارب قد تنتهي بشكل سيء. يرتكز الألم الجسدي والألم الاجتماعي على الأجهزة العصبية المتداخلة، ويمكننا تسميتها حرفياً جروح الرفض. الأطفال والارتباط. عندما تقترن العوامل العصبية البيولوجية مع عوامل مؤثرة أخرى، مثال عوامل نفسية وثقافية وظرفية، فإن هذه العوامل العصبية البيولوجية تقود إلى ولادة الأطفال غالباً. يعزز هرمون الأكسيتوسين الارتباط، وخاصة لدى الأم. تطور الأطفال ليكونوا محبوبين، والآباء ليكونوا محبين، لأن الارتباطات القوية تساعد على البقاء. يعتمد نظام الارتباط على شبكات عصبية متعددة، تلك التي تتعامل مع التعاطف والوعي الذاتي والانتباه وتنظيم العواطف والتحفيز، وذلك لتنسج ارتباطات قوية بين الولد وأبويه. كان التعاون مفيداً لأسلافنا من ناحية التناسل في تلك البيئات القاسية داخل فرقهم، والعداء ضرورياً نحو الفرق الأخرى. اعتمد التعاون والحب على أجهزة عصبية متعددة إلى حد كبير، وكذلك العدائية والكراهية. الكثير من العدائية، إن لم يكن معظمها، عبارة عن ردة فعل على الشعور بالتهديد، والذي يتضمن المشاعر الخفية من استياء وقلق. يشعر الكثير من الناس بأنهم مهددون بمرور الوقت، لأن اللوزة تستعد للتهديدات المسجلة وتتحسن لما تدركه على نحو تصاعدي، وهكذا تتصاعد العدوانية. عندما يتحفز نظام الجهاز العصبي الودي محور الغدة الكظرية النخامية، إذا كنت ذاهبا إلى المعركة، يندفع الدم إلى عضلات ذراعك من أجل الضرب بدلا من الهروب، وتجعل صرخة الرعب شعرك يقف، ما يجعلك تنظر بتخوف أكثر إلى مهاجم أو مفترس محتمل. ويمكن للغدة النخامية أن تطلق ردود أفعال غاضبة إلى أبعد الحدود.
ترتبط العدوانية بنسبة التستوستيرون العالية لدى الرجال والنساء وبنسبة السيروتونين المنخفضة. تعمل أنظمة اللغة في الفص الصدغي والفص الجبهي مع المعالجة البصرية. إن نتيجة هذه الديناميكا العصبية معروفة بما يلي: اعتني بنا جيدا واشعر بالخوف منهم وازدرهم وهاجمهم. على سبيل المثال، تقترح الدراسات أن معظم فرق الصيد الحديثة والتي تعطي مؤشرات قوية على البيئة الاجتماعية التي تطور فيها أسلافنا ارتبطت بنزاعات مستمرة مع المجموعات الأخرى، مع أن هذه المناوشات كانت تفتقر إلى صدمة الحرب الحديثة ورهبتها، لكنها كانت مميتة أكثر. 1 من كل 8 من الصيادين الذكور كان يلقى حتفه، مقارنة بنسبة 1 من 100 رجل ماتوا في حروب القرن 20. ما زالت أدمغتنا تمتلك هذه الإمكانيات والميول، تظهر في عصابات المدرسة ومكاتب السياسيين والعنف المحلي، المنافسة الصحية والإصرار والدفاع العنيف من أجل الناس والقضايا التي تهمك. تثير ميولنا العدوانية على نطاق أوسع التعصب والظلم والتطهير العرقي والحرب، وغالبا ما يتم التلاعب بهذه الميول كما يحدث عند شيطنتهم في التبرير الكلاسيكي للأب القوي والسيطرة الاستبدادية. لكن هذا التلاعب لا ينجح ما لم يكن إرث العدوان ناجحا في تاريخنا التطوري. يرى ذئب الحب أفقا فسيحا يضم كل الكائنات التي تحويها دائرة نحن، لكن هذه الدائرة تتقلص لدى ذئب الكراهية، لذلك لا يرى في نحن إلا العشيرة أو القبيلة أو الأصدقاء أو العائلة، أو لا يرى في النهاية إلا النفس الفردية، ويعتبرها نحن محاطة بالكثيرين ممن يشكلون تهديدا ويعتبرهم هم. تصبح هذه الدائرة في الواقع صغيرة جدا أحيانا، بحيث يصبح أحد أجزاء العقل بغيضا للجزء الآخر. هناك قول منسوب للزين: لا شيء مهمل، لا شيء مهملا من إدراكك، لا شيء مهملا من خبرتك، لا شيء مهملا من قلبك. عندما تتقلص الدائرة يطرح السؤال بشكل طبيعي: ما المهمل؟ قد يكون أناسا على الجانب الآخر من العالم يدينون بدين مختلف، أو جيرانا لا تعجبك سياستهم، أو أقرباء من الصعب إرضاؤهم، أو أصدقاء قدامى سببوا لك الأذى، أو قد يكون أي أحد تنظر إليه على أنه أدنى منك منزلة أو مجرد وسيلة لغاياتك. حالما تضع أحدا خارج دائرة نحن، يبدأ العقل أي الدماغ بتخفيض قيمة ذلك الشخص آليا، ويبرر سوء معاملته. يوقظ هذا ذئب الكراهية ويحرك الهجوم السريع بعيدا عن العدوانية الفعلية. انتبه إلى عدد المرات في اليوم الذي تصنف فيها شخصا ما بأنه ليس مثلي، بطرق حاذقة، ليس من خلفيتي الاجتماعية، أو ليس من نمطي، وهلم جرا. من المروع كم هذا روتيني في حياتنا. انظر ماذا يحدث لعقلك عندما تتخلى على هذا التمييز شعوريا، بدلا من التركيز على ما هو مشترك بينك وبين هذا الشخص، وعلى ما يجعلكما نحن. إنه لمن سخرية القدر أن هناك جواب واحد للسؤال ما هو المهمل، وهو ذئب الكراهية بحد ذاته، الذي يرفض أو يقلل من شأن الأشياء. على سبيل المثال، يضايقني الاعتراف بأني أشعر شعورا جيدا عندما يقتل البطل رجلا سيئا في فيلم. إن ذئب الكراهية حي وبحالة جيدة داخل كل واحد منا، سواء أعجبنا ذلك أو لم يعجبنا. من السهل أن نسمع عن قتل مروع في أنحاء البلاد، أو إرهاب وتعذيب في أنحاء العالم، أو عن أشكال أكثر اعتدالا من سوء المعاملة اليومية لأشخاص آخرين قريبين منه. فتهز رأسك مفكرا: ما الذي يجري بشكل خاطئ معهم؟ لكن هم
هي نحن في الحقيقة لدينا جميعا نفس DNA الأساسي. إنه لنوع من الجهل والذي هو جذر المعاناة أن ننكر العدوانية في هبتنا الوراثية. ساعد النزاع الحاد بين المجموعات كما رأينا على تطور الإثار ضمن المجموعة، وساعد ذئب الكراهية على ولادة ذئب الحب. إن ذئب الكراهية مضمن بعمق في ماضي الإنسان التطوري وفي دماغ كل شخص اليوم، وهو جاهز للعواء عند أي تهديد. تولد واقعيتك وصراحتك بشأن ذئب الكراهية وأصوله التطورية اللاشخصية التعاطف الذاتي. يحتاج ذئب الكراهية في داخلك إلى ترويض، ليس ترصده في ظلال عقلك خطأ، ومن المحتمل أن يبتليك أكثر من أي شخص آخر. أضف إلى ذلك أن الاعتراف بذئب الكراهية يحث على التحذير المفيد ببعض الحالات، كشجار مع جار أو معاقبة طفل أو ردة فعل على النقد في العمل. هذه الحالات التي تشعر فيها بالسوء، فتتسرع ويبدأ ذلك الذئب بالتحرك. عندما تشاهد الأخبار المسائية أو تستمع إلى مشاجرات الأولاد، قد يبدو الأمر أحيانا وكأن ذئب الكراهية يسيطر على الوجود الإنساني. يشبه هذا إلى حد كبير إثارة زيادات في محور الغدة الكظرية النخامية والجهاز العصبي الودي، تقف ضد ستارة خلفية من حالة الراحة الناتجة عن تنشيط لجهاز النظير الودي. تجذب الغيوم الداكنة من العدوانية والنزاع انتباها أكبر مما تجذبه سماء من التواصل والحب أكثر رحابة من خلال الانجذاب لما يمر عبرها. يعيش الحب والكراهية سويا في كل قلب، ويتداعيان معا كأشبال ذئب تتعارك في كهف. لا يقتل ذئب الكراهية، يخلق النفور من هذه المحاولة ما تحاول أن تحطمه. يمكنك مراقبة ذلك الذئب بحذر وإبقائه مقيدا، والحد من هجومه المباغث وأحقيته وشكواه واستياءه واحتقاره وإجحافه. فعليك أن تواصل في هذه الأثناء تغذية ذئب الحب وتشجيعه. نستكشف معا كيفية فعل ذلك في الفصل القادم.